الإعلامي المميز الأستاذ زاهي وهبي، أهلا وسهلا فيك عبر كاميرا ميوزك نيشن. أهلا وسهلا فيك وشكرا. أستاذ زاهي، برأيك أنت شو الفرق بين بروجرام بيت القصيد وأيضا بروجرام خليك بالبيت؟ يعني بالروح هن برنامج واحد، روح بيت القصيد هي نفسها روح خليك بالبيت، ولكن في شوية يعني تغيرات. خليك بالبيت كان على الهواء، بيت القصيد مسجل. التقارير والريبورتاجات اللي تقدم ببيت القصيد مختلفة تماما عن التقارير والريبورتاجات اللي كانت تقدم بخليك بالبيت، ولكن روحية يعني البرنامجين متشابهة جدا. أنا بعتبر بيت القصيد هو استمرار لخليك بالبيت بشكل أو بآخر. ليش انتقلنا من اللايف للتسجيل؟ يعني مش مقصود الموضوع، مش هدف بحد ذاته، كان سائب. يعني هلا بالنسبة لي شخصيا يمكن أريح لي التسجيل، ولكن الهوا دائما له رهجة وله رونق مختلف عن المسجل. ما بيمنع أنه أحيانا وقت اللي عم بيكون في أمر طارئ أو في ضرورة عم بيكون بعض حلقات بيت القصيد مباشرة على الهواء، والحلقات الثانية بالظروف العادية عم بتكون مسجلة. ولكن بعترف أنا أنه التسجيل أريح لإلي شخصيا، يعني من حيث بدي سافر، بدي أعمل ندوات أمسيات شعرية إلى آخره، التسجيل عم بيساعدني على هالموضوع أكتر. هل حضرتك بتأيد الوضع الإعلامي حاليا؟ يعني بشوف هذه كلمة كتير كبيرة. لما نقول الوضع الإعلامي فينا نحكي كلمة ورد غطاها، وفينا نحكي مجلدات عن الوضع الإعلامي. وطبعا ما فينا نحط كل الوضع الإعلامي بسلة وحدة. يعني ما في شك أنه بالمشهد الإعلامي العربي واللبناني على وجه الخصوص في كتير أسماء محترمة وأسماء راقية وأسماء عم بتقدم برامج وتجارب ناجحة جدا، وبنفس الوقت في مهبة ودب مثل ما بقولوا. كرمال هيك ما فينا نحكي عن الوضع الإعلامي بشكل عام. ولكن يعني إذا كان المقصود الإعلام اللبناني بشكل خاص مش الإعلام العربي، للأسف الإعلام اللبناني شوي تراجع تأثيره بالعالم العربي. الفضائيات اللبنانية على وجه الخصوص ما عادت تحتل المراتب الأولى مثل ما كان الحال بالتسعينات وببداية الألفية الثالثة، وهذا له أسبابه المتعددة. يعني أبرزها هو غرق الإعلام اللبناني بالقضايا المحلية وبوحول السياسي ومستنقعات الطائفية والمذهبية إلى آخره. وهذا الشيء ترافق بنفس الوقت مع تطور بالإعلام العربي ومع طفرة بالفضائيات العربية. يعني وين كنا بالتسعينات 4-5 فضائيات موجودين بالوطن العربي، اليوم في أكثر من 1000 فضائية بكل بلد، بكل مدينة في 5 فضائيات على شوي. اللي بقدر أقوله أنه الإعلام اللبناني تراجع تأثيره العربي، ولكن الإعلاميين اللبنانيين لم يتراجع تأثيرهم. بمعنى أنه منشوف اليوم بالقنوات العربية، بالقنوات الرئيسية العربية، هناك إعلاميين لبنانيين بيشتغلوا بيقدموا برامج ناجحة، أو هناك إعلاميين بيشتغلوا يعني خلف الكاميرا. بنشوف مخرجين، بنشوف معدين، بنشوف مهندسين صوت وإضاءة وتقنيين بكل المجالات بكل الفضائيات العربية الكبرى. أستاذ زاهي، اسم الله مسيرتك الإعلامية مليئة بالنجاحات والإنجازات والجوائز. شو في شي زاهي وهبي بعد ما حققه وبيطمح أنه حققه بالمستقبل؟ والله الحمد لله. يعني أنا مع أنه بقولوا الواحد يعني لما بحس بالرضا الكامل بيكون عم يحكم على نفسه بالتوقف، ولكن نسبة الرضا إذا ما كانت كاملة عالية جدا عندي. أنا بعتبر اللي حققته كتير مليح بالنسبة لي، أكتر ما كنت بتوقع، ويمكن الله أعطاني أكتر ما بستاهل. أحلامي اليوم هي أحلام أي مواطن عربي وأي مواطن لبناني، أنه يكون في أمان وأمن واستقرار، أنه لبنان يرتاح من همومه ومشاكله الطائفية والمذهبية إلى آخره. أنا أقدر ربي أولادي مثل بقية أولاد الناس بمجتمع آمن، نقدر نعلمهم بشكل جيد، نقدر نطببهم بشكل جيد. يعني هذه أحلامي على المستوى الشخصي. وعلى المستوى العام مثل ما قلت لك، بتمنى أنه بلدنا يرجع يستعيد دوره الريادي بالمنطقة وبالعالم العربي، أنه لبنان يحتل موقع الصدارة مثل ما عودنا بالمجالات المختلفة، خصوصا بمجال الإعلام ومجال الإبداع عموما. كمان بتمنى أن تجربتي الشعرية تتواصل، لأنه يعني الإعلام بالنسبة لي هو المهنة اللي أنا بشتغلها وبعيش من خلالها، ولكن الشاعر هو أنا، يعني هو ذاتي، هو هويتي وبصمتي بهذا العالم.
هل في كتاب شعر عم تحضروا حاليا؟ في كتاب صدر من أيام قليلة عنوانه انتظار الغريبة، صدر عن دار الساقي ببيروت، وقريبا بشهر 11 ب8/11 رح يكون في له حفل توقيع بمعرض الكتاب بالشارقة بدولة الإمارات العربية، وب11/12 يعني ب11 كانون أول رح يكون له توقيع بمعرض بيروت العربي والدولي للكتاب. استاذ زاهي نحن بنشكرك على هذه المقابله وبالتوفيق. ثانك يو. شكرا، وبتمنى لكم أنا بدوري التوفيق والنجاح الدائم.